نزل بقعة يوم ما يكون نزل الحتاتي نخل سبحته خملس أين غنينا أي ضوء معنا النفس سلزق كان بقولكم إيه ب ما كنا نحاول مستشارك المظلم يعني باخذ جملة حسير تاريخ الوقت ما كنا نبرهالي ما كنا كابو أو أبرهالي قبل قال كابتيو ويزرو مبرات فقابل أو عسر شعات سبعة حمشتن أمنو سلوا عدو خلا أبجز خلنا تولي كذا ما يدرجات مرتو أبيت مرتي نداجر بس دحري مكتال كا نايكلا يدرجات مرتو أبيت مرتي عدو خلا زازين كاب عسر شعات 9 4 9 شعات 9 6 بناي أسيت نفس بمعرض دبلومة أب كذا مسمارات المريض ما كنا بعسر شعات 9 حمشتن أمنا من هاني على أبكسر مكان يوت هوسبيتال أبزنا بالحبرة بمسكن بعد نقولنا يسوع كريستوس كما يقول ملحن يتقبل قبوت من الحنة تماهي دحيرو هم كتما كم زلوا خاطر صحفات حد شكيلان ترديو بما يتكلم كاب عسر ساعة 9 6 الساعة كم تشح أبزلوا جزء أبتدي مينستري عنا إيرترا زوبا سمينا أي بحري مال مأكلاي عنا مهمي مات كاوران تنجيبو أمن كستاوي تعنا وعادل لك سامح إحنا نسمعه أكيد تشح مش عسل الزريعة نفسها بنورا نايشلي شوالحي وتهدر وتعلم وسيل أما كنت أنا سوا دما بحكمنا نشيل شعامة أقلبي ما كنا مسفتو تبعت بيتي ويزرو معازا عندك أما كنت سدرابيتو أكيد تشحن حمشتن أكيد ترى قالكيران أسير حجها أبو حمشتن قبعي كم كل سنة ما كنا أكيد تشحن شدشتن من سدة أمريكا أكيد تشحن شومان تدماء مستا أبكو فانتريز نبرت محبر تسعمي بفلاي كابتن تشحن شحتن أكيزها بقال أملاح راي زي كونس بمزن الشنقلنا كقلقل سأنيحن يقلقل أمن ما كنا كاب ديمونتفورد يونيفرسيتي ليستر بباتشلرز نيرسينج ديجري أو 10 شعات تمريو كاب 10 شعات كسح جيها بعيو حكمنا الناس بيتم لكم بابر إن عليه معلومة حاجة ما نبيت أملاح بتجهات أم قال ينتف أم ما كنا بتنهي وطن نبيتهم نملايز وصلوا تمرت تراي زي كونس نتنمسح عمتات أو وشتو زندد كناتن صاوعيت أملاقن بقول زقبرو متلاواتن منفسا وسطناتن بقصنا لخوص تصنيعو عالم فمتوساقي نتنمسح عمتات إنفورمال ويدما كمزي وقعوي بزي كنا مكتب خصوصا تصنيع السلطناتات نفطاتو مزحف قصاوي عبيت النقراتن شرح بزخانة مقدمون فرمال بزخانة وقت مقدم سلطنات وسيلو أبو نعمل أبو ثبر 10 شعات بقاشة بردا اتخذت زغول سار باسين فيجن ترينينج سنتر أبزبن نايمر حدة سلطنة بيت تمرتي سكول أوف ليدرشيب ترينينج نايكنت عمل سلطنة مريحنة بموسات تمرتو زازين كازيلو أبيت إيرتران بايبل كوليج ناي قدامين كارين ناي سالسين عمل تمرتي السنة ملوكات الزازيمو أو 10 4 بما بدبلومات تمريو كان ولا بمغنيات ساعة الساعة نجزين توقع رسو أو جلوبال يونيفرسيتي
نايكالاي ديجري تمرت السنة ملكوت نشيدش تورحي زخدة سلطنا وسيدو عام بحسب زبالة مجدي ما كنا قدام هاي كابتش انتشاعاتن كسع كابتش ان عسر تختن مش محارك فلومن مش أمانيا قبل مكاين شمال لخويو عادلين كان هاي كاب عسر عسر تختن كسع عسر عسر سلسة مستقل بينن مش إرناس تصفى مريم شمال لخويو عادلين سالشاي كاب عسر عسر سلسة كسع عسر عسر شوعاتن مش أمانيا قبل مكاين مش إرناس تصفى مريم شمال لخويو عادلين رابعي كاب عسر عسر شو من تخص عسرة مش محارك فلومن مسلا زاد الثالث مسمانية قبل مكان شمال الله خينا قلبي حمشاي كاب عسر عسران على عسر عسران أربعة مسلا زاد نفتالي شمال الله خينا قلبي شاي كاب عسر عسران أربعة كسح حجي فبراير عسر أربعة عسران شديشن مسلا زاد نفتالي مش محارك فلومن شمال الله خيو يقلقل الله حاسين وكونن كابتش شعات جميل كسح حجي عسران شديشن مالتي شمال الله خيو نظام أبو كومنتاري زلوا قدسان بقولوا عينت نزهنا كنعنا كجلجل صنيعون يجلجل الله بعد ما كنا نبرة عليه بتنا يكلوا سنة بقراون مرة لا وجيبت منكت زي بيقولوا مقام تراي زي كونه نتأكد ما يميتوس سلسلة حد ساعة شوعات أو تيتوس حد حمش ساعة شعات زلوا حدش كده نوع هواي وممزني مريحنا نتأكد كتبوا تقوم بيت أملاك زمان سلازوانه قدامه بتزلوا منفسه بسلتن مردا تتأمكن هاي سماي رأي أملاكن حدا خاطم كتماو شمال لتات كوينو دبرات عسر بعد عسر سلسن دبرات عسر عسر شوعات قدامي تميتوس بعد عسر بعد قدامي تميتوس حمش عسر شوعات تيتوس حدا حمش يعقوب حمش عسر بعد قدامي تميتوس حمش حدا كلا بمنفسه مزنته سلطان حرفنته حدا خاطم كتماو إبسقوبسات كوينو بتخبرون في السمان زلوا منفسه عيون عاولي حدا خاطم كتماو قاسات كوينو دبرات عسر عسران شمنتن يفسن أربعة عسر حدا قدامي تميتوس حمش أربعة أبزا أب كتما كوفنتر زلا إكليش هي وأملا لومي فبراير عسر أربعة عسران شديشن بوقعي يشيم الله حسير تاريخ هوت الأزار نفتالي الأزار كابو أتو نفتالي عشي أصبحان كابديو ويزر زودي قبل مريم بعد عسرة زي حمشته عسر شعات سبعان شمتنا بكتما أتشابه تولي أموس حبيل ما أبتي كتما أبزن بلد لدتا مريم أرثوذكس بيت كريستيان أمناي كرمتاوي كمرتي كريستوس نزعنا بزعبة فقر قويتا سمينو أبتعبو زواب زنبرة تمرت السنبت دما وطرو يمالا لسنبرة الأزال كم تقول لإيرتراوي أو عسد شعاته 9 عامة مسبيت سو ناب عدو ناب إيرترا أطول أعمال دام مسبت حدما مسبعت بيتو كيوت ويكا كيبرون عند مسكن بعسد شعات عسد حدا كلتشن حمشتن تمرع حجها أبو سلسته دقي الأزال بخلتشن شدشتن ناب هاجر السودان مسبعت بيتو دحرم السدادو أول ما جمعتا جزي برهان ونجيت السميرو نوش هيسان حدما ناب هاجر تركي كيدو أول ما أتنايبتنا يسكرسس عادي فقر المحراتو نلقو سلزراتعو نقويتا فلنا يقل مدحانو تقبلو مدحان زلالم رخيبو سرعة مرتي دحري ممهار لما شعو أو هاجر تركي واسا محبر بزنبرة حجينا أو أمريكا بزقمت حاو دانيال هابتيسوسن حجي أو كندا بزقمت زلو بحاو برها هايلن تتميرو الأزار أول حلقاتي فلتشحن شمانتن ناب عباي بريطانيا يونايتد كينغدم آتوي أبقى تما كوفنتاري أبزنا بلد حبرت قدسان تسأمبير ما يقلقل سرع نايود مزمور تمرتي ودي بفلاي كابتشحن عسرتن جمير ما اتنقويتا نايقلقل كنعات درخيتن أوشتو كنج الجمر قويتا نعيو 5 أو عون الناس تو على خلال كان الأزار بيت أملاك بمسحنة كمنت من رح نزب الحكي كاب صحفات حدش كده بستفر على مقدي كرجع
جمل كان يخملك مرعايا ما يتصاوعين أملاخا بيوتو مستم كانوا تحوات خيرون القدسان نقلقال فراي زي فني الأزال تقبرون سألك خالي أقدر سرق حد السخاء نتصاوعيتو بقول خون زغلوا من دلاواتنا قدسي منفسه سلطناتات الكوست صنيع الله مجمعنا أقلقالن أقلقلتون بزبل عارستي ننوح زبل قوان يوهاب أبزنا بل السلطنة مسجل قال بس أملاخ تمهيو بعسرة عسر شومانتا كسا عسرة عسر تشعاتا أبجسيت ليدرشيب أكادامي السلطنة مراحتي نخلط عامة زخادة تمرتي تمهيو دبلوما وسي أب أكتوبر عسرة عسر تشعاتا باشر ردا تخفتن زوال سارفاسي فيجن ترينينج سنتر أبزنا ناي مريحنا السلطنة بيت تمرتي ناي كنت عامة السلطنة مريحنا بموسى تمرتو زاسيو كاب عسرة عسران حدا جميرو أبيت بايبل كوليج كوستو ناي سنحة ناي 4 عامة تمرت السنة ملوكت بديجري تمريو حجها ناي أدفانس ديجري ناي 5 عامة تمرتو يغسل آمن بحسب زبالة مجدي الأزال قدامي كاب عسرة عسر سلسة كسا عسرة عسر شوعاتي مش محارة فلام مش ما قل لقيم أقل جيرو كاب عسرة عسر شومانتا كسا عسرة مش محارة فلام مش ما كنا نبرهالي وسما قل قبرم كأن شما قل لقيم أقل جيرو سادسة كاب عسرة عسران حالي كسا عسرة 4 مش ما كنا نبرهالي شما قل لقيم أقل جيرو رابع كاب عسرة 4 كسا حجي فبراير 4 عسرة شديشن مش محارة فلامن مش ما كنا نبرهالي شما قل لقيم يقدر بحسيرو الازل كاب اسرع 13 جميرو كسحجي شمال الله خيو نزم اكوبن تريزلو قدسان بقول عينت نسهنا كنعنا كجلد صنيعن يغلغلنا بعد الازل مثالي بتناي كل سنه بباراون مراراو هيوتن منقف زي يقولوا بمخان تراي زي كونه نتاكد ما يتميتوش 3 حادث 10 شعات ابتيتوس حدا 5 ساعات شعاتن زلو حدش كداناوي هوارياوي ممزني مريحنت كتاب تقوم بيت أملاخ زمان السنة زمانه قدامه بتزلوا منفساوي بسلتن مردا تتأمقوا ناي سمايران حاجة خاطم كتماوي شماغلتات كويو تتصدق عند بيزن بكو حال عينتي كبراوي 4 جميش كحسان سلسلة حلفة كاراي بمنفساو مزنتو سلطانو حلقتن حاجة خاطم كتماو إبسقوباسات كويو سالساي بتخ قبران فسمان زلو منفساو عيو صاوعيتو حاجة خاطم كتماو قواسات كويو أبزا أبكتما كفنتر زلا إكلشا هيو أملاخ لومي فبراير 10 شدشتن بوقعي يشيام الله حسير تاريخ هيوت محارة كفلام محارة أبوبو أتو كفلام قبر كرسسن كابدي ويزرو حنسو أرسيان بعدين 10 عن 4 أبير كراتوري قدم أبتمرتي كسلون حياة عامتات أبتفل عليه السلاح بحرم السلاح محارة 10 شو منتن مسويزر سلامة أبراها أو سمرات تمرعين بعد حدا أبو 4 قلعين كابتم 4 ما درو نتوم كل تدكو زمر عوان دكو زرعين أبا حقو إيه سكنا زيادة wonderful كم تقول السب محارب أكتشف سلسلة كابسمرا نفس التامر أكتشف 4 لما نبع باي بركانيا آتي أبدا عمتتيا أكتشف 4 لما نقولنا يسكوسس كم نيجي لما الحني تقبل قبوت من تدحنا تمرت أجر بلوت دحنا مهارها بقاسة محبر أبراهام يسيفن باقل قال وانجيل أبراهام سيومن أبيت البيت كريستيان قبل التأمير محاري أمور هذا فتشين حمشتا نبكوبن درمسي أبكتما أبزختما أبزنبرت ناي تجرينيا حبرت تأميرون ما كجلجلن جنبي مستم قال تحوات خيو نقدسان مجلجال تراي زي كره محاري نتساوعتو بقول خون زخلو مدلاوات المسرتاوي منفساوي سلطناتات الكوست صنيعو الله أبكتشحت شعتن بحوات بصو أملاخن أشر ردان أبجرمن أبزوها أبزنبرناي أجرجت السلطنة وسيلو الله بسرعة جماعة خاطر شعتن جميرو كسع
مودع كوفيد-19 ناب إسرع سنة حدث كم تعسوه تفضيهم في لوك داون بحاولنا بس أملا أو عمد كنت زي وهاب أبزنا بلسفي سلطنات عمي مصبانا تمرت على أملا تعاتيو كثير ببارتوك بزم حلالات بصولتن أقلبلوت كان في الله نسب حلال ذات وكرة تمرت بمهار مش بس أملا قوينا حياة عمتات أقلبين كان إسرع عسر شو عاد إسرع عسر شو ما أبيت البايبل كله نغلط على زاكل السرعة تمرتي سنة ملكوت تمهي بحسن زبالة محالي قدامي كاكتش حشومنت أكتش حشومنت مستماس الآن مستدرس ودن شمال اللخين أقل جيلو خلاي كاكتش حشعتن كسر عسر تخدم مش مكنا نبرهالين مسمان قبل مكائن شمال اللخين أقل جيلو سالساي كاب عسر سلسة عسر شو عتن مسال أزار نفتالي شمال اللخين أقل جيلو رابعاي كاب عسر شو ما تكسر عسر مش على أزار نفتالي مش مكنا نبرهالين مسمان قبل مكائن شمال اللخين أقل جيلو حمشاي كاب عسران أربعة كساحي فبراير 10 شديشة مثل أزر نفتالي من مش مكنا نبرهالين شمال اللخين أقل جيلو يقل قلالو بحسين محالي كاب كنتش حشومن تنجبيو كساحي 10 شديشة شمال اللخين نزوم أبقومن ترزلو قدسان بقول عائلة نسهنان كعنان كقلقل صانيحين يقلقلنا مبار محالي خفلو بتناي كله سنة مباراون ورانا وهيوة ملكة زي كله بمقامة راي زي كله نتاب قدام يكميتو السلسة حادث ساعة شوعتن أو تيتس حادث حمشتك ساعة شعتن زل حدش كداناوي هواريا ومنزلي مريحنة إذا أبقى كتم تقوم بيت أملاح زمان السلسة وانا قدامي بس زلوا من تصاوب بسلتن مرده تتعنقو ناي أملاح راي حادث أبقى كتم أو شمال اللتا كلاي بمنفسوي مزدنة سلطان الحرفنة حاجة خاطر كتماوي إبسقاپسات كوين سالساي بتخبرن كفتسمان زلوا منفسوي عاوي حاجة خاطر كتماوي قاسات كوين أبزا أب كتما كوفنتر زلا محبر هي وأملا لومي فبراير 10 شديشتن بوقعي يشيم آمين ناي حد دقيق خون كزال بزعبا زنبوه إذا زنبوه كلكم تاريخي وقت من قال تراي زي كونه بفلاي بدي منفساوي شنخهم يخون بتغالي شنخهم منكفي زي الله أحوالي حدارهم زعالي دقهم بسرعة زبعني كان سعورين أملاح كان زلوه بمنتاي تفضل رايو صاوعيت أملاح على النزبسة قدما نتيجة صاوعيته بقول إزقرو فلتات نمغسا منفساوي سلطنات زي وسلسة إزغلتي وقت عرب أيضا وإذا يسكرسوس نظمنا هواريات تصور عم سبب نسلس عمد قال الزخلة كسرتنا منه عسرتنا أما تيوس كسان شمان تنتمان بيتي بقول الحم قدر God all nations Anyone. And I can go to make disciples. And to come to time, teaching to obey everything I have commanded you. نتيجة عززتكم كل كحلو ناماركم. أتم هواريات ويتاج سكوسس نزم هارو تمرتي كل بعمقات التعدد. سلسي قابل هواريات كرتة 4 كرتة بتمرت هواريات كاتمرت هواريات الله لازم فمع سبقة هواريات تجيش لواسكم زقون ما يكون كابويتا يسكرسس تقبلوا سلسي مخواتنا زيو بتي منفساوي نويتا زلون تايز بهالو نعرفها زيو لومي نعملها كبيرة آمين بعد نفتاز بتصير كم حل فينا بعد حجي نبحث كمسكين زم قواتنا كلاتنا توما قلقلتي توما قدسان كمان توما قلقلتي سخوكو نبحث كمسكين قدمكم كنسي اليومين بمسارة إزقاتي كنت أصطفات كمان ببيان
እዚአቶም ንእግዚአብሔር ከገልግሉ ክጾሙ ከለው ከዓ መንፈስ ቅዱስ በርናባስን ሳውልን ነቲ ፀዋዕኹም ዕዮም ፍለይ ይበሉ ንፈልዮም ኢና ዘለና እዞም ኣሕዋት ንኽብሪ ኣምላኽ ንዕዮ ኣምላኽ ነቲ ቅዱስ ዕዮ ነቲ ቅዱስ ፃውዒ ሽዑ ጾሙን ጸለይ ኣእዳዎም ከዓ ኣንበሩሎሞ ሰለሙ ኣእዳውና ከምንብረሎም ኢና ካልእ ግብረዋት 14:23 ኣብ መማሕበሩ ሽማግለታት ምስ ሓረዮም ድማ ብጾሙን ጸሎትን ናብቲ ብኡ ዝኣመኑ ጎይታ ኣማዕቆሙ ከነማዕቆሙ ኢና እምቢርና ክንጸልየሎም ኢና ናብ ኣምላኽ ቆሚ ክንገብሮም ኢና ናብ ኣምላኽ ክነረክቦም ኢና ኣምላኽ ብኩሉ ሸነኽ ምስኦም ክኸውን ክሳዕ መወዳእታ ንዕኡ ጥራይ ኣስሚሮም ካብዛ ሂወት እዚኣ ክሓልፉ ኣምላኽ ፀጋ ክቦም ሕጂ መንፈሱ ክቦም ብፍላይ ብወግዒ ክንፅልየሎም ከለና ናይ እግዚኣብሔር መንፈስ እውን ነዚ ዕዮ እዚ ነዚ መዝነት እዚ ኣብኦም ይመፅእ እዩ እዚ ኢና ክንፅልየሎም ስለዚ ተመገልገልቲ ዝኾነ ኩላትና ክንትስእ ጥራይ ዘይኮንስ ናብ ዝቅድሚት ናባይ ክትመፅኡ ዕድመኩም ክንፅልዩ Now we are going to commit them to the word of God. ካብ ካልእ ቦታ ዝመፅኹም ፕሊስ ኣገልገልቲ ናብ ዝቅድሚት ዕድመኩም ኣለኹ እግዚአብሔር አምላክና ነቲ ቅዱስ ስምካ ደጊምና ንባርኽ አሜን ንስኻ ፍሉይ አምላክ አሜን ኣብዚ ምድሪ እዚ ፍሉይ ምኽሪ ኣለካ ብደም ወድኻ ኢየሱስ እተጠርየት ቤት ኣላትካ እዞም ፍቁራት ኣሕዋትና ድማ ካብ ፀልማት ካብ ሞት ካብ ጥፍዓት ኣውፂኻ ኖ ዝሓለፈ ሓያል ዓመታት ክሳዕዳ መዓልቲ እዚኣ ብሂወት ኣንቢርካዮም ኣብ ቤትካ ፀኒዖም ኣለው ኣብ ቃልካ ፀኒዖም ኣለው በዛ ሰዓት እዚኣ ሰማያዊ ኣቦ ነዞም ፍቁራት ኣሕዋትና ኣብ ቅድሚኻ ነቕርቦም Father God, we thank you for your presence with us today. Amen. Lord, we thank you that your Spirit is moving in this place. Amen. Father God, thank you that we come to worship you. We come to commend our brothers and their wives to you as they seek to take this step of service Amen. In becoming ordained to honour you as they want to serve you in leading in this church. Lord, we thank you for their willingness to set aside so much to serve you first. Lord, we pray that you would reward them and their families in abundance for all that they do for you. Lord, we thank you that as they are here, they are doing as you've called them to do. And Lord, we pray that you would protect them and keep them. Amen. Lord, that you would strengthen their walk with you Amen. As they seek to serve at this እግዚአብሔር አምላካችን ሆይ
ሁላችንም ቅዱሳን እጃችን ወደ እነሱ ዘርጋና እንጸልይላቸዋለን። እግዚአብሔር የተመሰገነ ይሁን። እግዚአብሔር በእነሱ ላይ ትልቅ የሆነ እግዚአብሔር ጥሪ በላቸው አስቀምጧል። እግዚአብሔር ደግሞ እንዲረዳቸው እንጸልያለን። ክብር ለእግዚአብሔር ይሁን። ወደ ሰማይ በወጣ ጊዜ ምርኮንም ማረከ ይላል። ስጦታንም ደግሞ ምን አደረገ? ለሰዎች ሰጠ ይላል። እግዚአብሔር ስጦታን ደግሞ እግዚአብሔር ለሰው ይሰጣል። እነዚህ በእግዚአብሔር ፊት ደግሞ ዛሬ ይህንን ጸጋ እግዚአብሔር አምላክ በላያቸው ላይ ሲያስቀምጥ ለዚህ ምድር እግዚአብሔር አምላክ በረከት እንዲያደርግ እየባረከን እንጸልያለን። እግዚአብሔር እጅ በእነሱ ላይ በኃይል እንዲመጣ እግዚአብሔር በኃይል እንዲያግዛቸው እግዚአብሔር በዚህ ምድር ላይ በልዩነት በሕይወታቸው እንድንጠቀም የእግዚአብሔርን ክብር በሕይወታቸው ላይ እንዲያውጁ እግዚአብሔር አምላካችን ጸጋን እንዲያበዛላቸው እንጸልያለን። ክብር ለእግዚአብሔር ይሁን። ሕዝብ ሁሉ አሜን ይላል። ለጌታ ክብር። እግዚአብሔር ጸጋ በላችሁ ላይ እንዲመጣ አሜን እንላለን። ብርታት በላችሁ ላይ እንዲመጣ አሜን እንላለን። እግዚአብሔርን መፍራት በላችሁ ላይ እንዲመጣ አሜን እንላለን። እዚህ ምድር እግዚአብሔር በረከት እንዲያደርጋቸው አሜን እንላለን። በጣም አስገራሚ ምስክርነቶችን ሰምተናል ቅድም። አሁን አንድ ነገር ነው የምንጸልየው። በእነሱ ላይ ውድቀት አይሰራም። በእነሱ ላይ ፍርሃት አይሰራም። በእነሱ ላይ ግራ መጋባት አይሰራም። ክንድ ክርስቶስ ኮይኑ ብስልጣን ቃል አምላኽ ካብዛ መዓልቲ እዚኣ ጀሚሩ ኣብዛ ከተማ ኮቨንተሪ ኣብ ዘላ ኤክሌስያ ኣምላኽ ወግዓውያን ሽማግለታት፣ ወግዓውያን ኤጲስቆጶሳት፣ ወግዓውያን ጓሶት ከም ዝኾኑ እውጅ ኣለኹ። Blessing.